Me voilà de retour pour terminer les cours de langue, de la langue française. Euh, on a déjà vu, on a déjà terminé les figures de style avec l'allégorie et la personnification. On a déjà vu la focalisation. Maintenant, l'énonciation. كتسمعوا l'énonciation كتقولوا هذه شنو هاد l'énonciation هي الكلمة كتخلعها mais il est très facile. Pourquoi elle est facile؟ لأن فيها le mot énoncé. هاد لو انونسي يعني ما يخلعكمش بزاف لان شنو هو لينونسي هو سيت اون فراز. هاد لا فراز اما كتكون هاد لينونسي انكري او لينونسي كوبي، اما اون فراز انكري او اون فراز كوبي. دائما لا فراز كي انكري كتكون في الديسكور ديريكت. لا فراز انكري ديسكور ديريكت ولا فراز كوبي او لا لينونسي كوبي كتكون في الديسكور انديريكت. غادي نشوفوا كيفاش غنعرفوا بان كيفاش غنفرقوا بيناتهم. داكوغ. لونكري هي ملي كنسمعوا الجمله وما كنفهموهاش، جمله مبهمه، كنحتاجوا نطرحوا الاسئله باش نفهموا شكون و اكي كي بارل اكي او كان. كنعطيك مثلا je n'ai pas eu le temps de t'écrire hier car je suis très occupée en ce moment. شكون هاد جو ما نعرف. je n'ai pas eu le temps de t'écrire ما كانش عندي الوقت نكتب. شكون انت؟ دو تكرير نكتب لك، وشكون لمن غنكتب؟ hier car علاش؟ car je suis très occupée en ce moment. كنت مشغولة في داك الوقت. هي جملة ولكن جملة ما عندها راس ما فهمنا والو. انا ملي غنقول لك هاد الجملة ما تفهم حتى حاجة. علاش؟ لان محتاجين نطرحوا الاسئلة. شكون اللي كيهضر؟ مع من كيهضر؟ فوقاش اولا فين وفوقاش؟ à qui parle ou quand. اذا هذا الخطاب بحال هكا كيتسمى، حيت لينونسي هو الخطاب، كيتسمى الخطاب اولا لينونسي انكري. انكري يعني مبهم، ما معروفش، ما مفسرش، اولا كيتسمى غاتاشي. كيكون دائما قلنا في الديسكور ديريكت. كنستعملوا فيه الضمائر، مثلا كنستعملوا فيه première et deuxième personne du singulier اولا pluriel. شكون هما هاد première personne؟ كنستعملوا معاه je ou tu، je ou tu، nous vous، moi toi، ma ta، notre votre. هادو اللي كيتستعملوا. كنلقاو دي زانديكاتور اللي كيبينوا لنا بان سي ان انونسي انكري. كنلقاو مثلا demain، ce matin، hier. داكشي اللي كنلقاو في ديسكور ديريكت، داكشي اللي كنلقاو في ديسكور ديريكت كيكون في لينونسي انكري. en ce moment، ici، اللي كنلقاو هادو كنعرفوا بان عندنا الانكري. لو طون اللي كنستعملوه، باردون، le temps اللي كنستعملوه le temps du présent، passé composé، futur simple، l'imparfait. إذا هذا هو يعني l'énoncé ancré. نشوفوا l'énoncé coupé. في الأول قلت لكم je n'ai pas. دابا لا، دابا نقول لكم الاسم. مثلا ليلى n'avait pas eu le temps d'écrire à son cousin. ليلى ما لقاتش الوقت تكتب لولد عمها la veille. علاش؟ car elle était très occupée، كانت مشغولة en ce moment là، داك الوقت كانت مشغولة. اذا هنا كيبين لنا بان شكون اللي هضر؟ ليلى. شكون اللي ما قدرش يكتب لا لتر؟ ليلى. لمن؟ لسون كوزان. فوقاش؟ لا في.
لقينا بأن وفين en ce moment là. إذا هنا عرفنا بأن معلومات كاملين عندنا. إذا هذا كيتسمى énoncé coupé. أغلبية كيكون في discours indirect. Donc maintenant on sait qui parle, Leïla, وعرفنا à qui, ou quand, ou où. On n'a pas besoin de poser des questions. Si on n'a pas besoin de poser des questions, كيكون عندنا l'énoncé coupé. On utilise les pronoms du troisième personne. Il, elle, le singulier, ou il, elle, S. كنستعملو lui, eux, كنستعملو son, leur, ou ses possessions, SES, leur S. إلا لقيتو هادو عرفو énoncé coupé. هادشي طبعا راني صيفطتو لكم في الجروب ديال الواتساب ياك. هادشي لقيتوه عندكم. دابا خاصكم غير تشوفوا لي فيديو باش نشرح لكم باش تعرفوا شنو مكتوب تما وكان. les indicateurs du discours indirect تيكون عندك فيه le lendemain, la veille, en ce moment là. هادو غادي نعطيهم لكم في الديسكور. دابا الديسكور ديريكت و انديريكت غادي نشرحو لكم هاد الليله ان شاء الله. قبل ما ننعس غادي نكمل معكم هادشي. لي طون اوتيليزي طبعا هو الباسي سامبل و بلوس كو بارفي. لو طون دو ريسي يعني الكوبي كيكون في الريسي، كنكونوا كنحاولوا شي حاجه قديمه. اذا هنا ما لاحظتوش واحد القضيه، ملي كنا كنهضروا على لو ناراتور ادولت و لو ناراتور انفون. اذا ملي يكون عندنا الانكري كيكون عندنا لو ناراتور ادولت، وملي يكون عندنا الكوبي كيكون عندنا لو ناراتور انفون. ان ادولت كيهضرنا على دابا كنستعملو بريزون، باسي كومبوزي، امبارفي، فيتور سامبل. وملي كيكون عندنا كنهضروا على سيدي محمد ملي كان قديم، ملي كان باقي صغير عنده 6 كنا كنستعملو لي لونسي كوبي. علاش؟ لان كنا كنعاودوا على شي حاجه قديمه وكان عندنا لو ريسي وكنا كنستعملو الباسي سامبل و بلوس كو بارفي. داكوغ، سي تو سكيا في هاد لينونسياسيون. ما كاينش شي حاجه اخرى من غير هادشي هذا، ما كاينش حاجه صعيبه. غادي يعطيوكم واحد لينونسي وغادي يقول لكم واش كوبي ولا انكري. غتشوفوا واش عطي لكم. اول حاجه غتشوفوا واش ديريكت ولا ديسكور ولا ماشي، واش ديسكور ديريكت ولا انديريكت. غير الا شفتوا ديسكور انديريكت اولا ديريكت نقولوا حنا نبداو بديريكت. ديريكت انونسي انكري، انديريكت كوبي. يعني هذا غير انديس، مؤشر باش ما تبقاوش تحرقوا راسكم. الا شفتوا ديسكور ديريكت سيروا نيش نديروا لنا انكري. الا لقيتو ديسكور انديريكت ديروا لي كوبي. الا لقيتو ما كاينش الاسماء، ما معروفش شكون اللي مهضر مع شكون، غير الو هادوك ديروا سميتو الكوبي. الا لقيتو جو و تو و نوفو عرف الانكري. سهله ياك. وطبعا شوفوا لي طون، لي انديكاتور دو طون. شوفوا واش البريزون كنديرو بريزون ولا امبارفي و باسي كومبوزي فيتور سامبل كنديرو لونكري، وفي الكوبي كنديرو باسي سامبل. يعني الا لقيتو باسي سامبل عرفوا راكم في الغيسي، راكم في لينونسي كوبي. ما كاينش شي شرح اكثر من هكا، ما كاينش شي حاجه غتفهموا بشي طريقه اكثر من هادشي اللي كنقول لكم انا دابا. وطبعا لي زيكزامان اولا لي زيكزارسيس غادي يزيدوا يبينوا لنا هاد المسائل هكا. ولكن هنا بغيتكم انا لينونسياسيون هادي لونسي كوبي و انكري صافي تهضموه. يلا à tout à l'heure pour un autre cours.